هاي يا اصحابي، عاملين ايه؟ النهارده هنشوف طريقه السلايم دي نتيجه تاني يوم اهوت. طري وجميل جدا، مكوناته سهله وبسيطه جدا، وهي طريقته اسهل. هنحتاج حاجات بسيطه جدا، ويلا بينا نشوف الطريقه. وهنحتاج ايه؟ يلا نشوف. هنحتاج غيره بيضه، وهنحتاج لون، وهنحتاج ميه، هنحتاج بوركس او دنكار، بولة وهنفضي فيها الغيره. هنجيب الغيره وهفتحها. هنحط معلقتين ميه كبار وهنقلب كويس جدا. هنقلب كويس عشان القوام يبقى وسط، ما يبقاش ولا تقيل ولا خفيف. اهو هنقلب كويس جدا. ده البوركس وده الميه. دي نص كوبايه ميه، هحط عليها معلقه دنكار صغيره، وهنقلب كويس جدا عشان البوركس يدوب مع الميه كويس جدا. اهو شايفين الفقاعات اللي في الغرة دي؟ حاجة كويسة جدا، ده بيدل على نجاح السلايم. هنحط اللون، حط اللون زي ما انتي عايزاه. يعني مثلا عايزه تخليه غامق زودي اللون، عايزاه فاتح تقللي اللون شويه. انا اخترت يعني حطيت كميه صغيره، عايزه اللون بامبا. هقعد اقلب كويس عشان اللون يندمج مع الغيره. اهو بقى لنا اهوت طالع لونه بامبا خلاص اهو، عشان حطيت كميه صغيره اهو. هنجيب النكار اللي احنا قلبناه في الميه، هنحط معلقه صغيره جدا عشان لو زودناه هنبوظ السلايم. حطيت معلقه صغيره وهقعد اقلب، متتخضوش. لموا اللي حوالين الطبق بس، وهتشوفوا النتيجه هايله جدا وجميله، وهتفرحوا بيه جدا. هنقلب كويس جدا عشان نلم السلايم، وده الشكل النهائي. هنغطيه لمدة نص ساعة اهو. انا غطيته، وبعد نص ساعة هنشوف النتيجة. واو، شكله جميل جدا، شايفين؟ يلا عشان نلعب بيه اهو. جميل جدا، اختي كمان بتلعب معايا بيه، فرحانين بيه جدا. عايزاكم تقولوا لي رايكم في الكومنت، ومتنسوش تعملوا لايك واشتركوا في القناه. اهو شكل السلايم. باي.